طب اخذنا من الاول والله العظيم ما بهزر سيريسلي دي تيست نيجاتيف وبوزيتيف ستريت نيجاتيف وبوزيتيف. انت المره دي بقى بدات في حاجات سوليد مش فلويد. حضرتك ده برضه سلو هيبقى في النيجاتيف بتاعه اخضر، سلو لونه اخضر واضح ان لونه اخضر، والبوزيتيف بتاعه ازرق. هو ايه اللي خلى الكالر يتغير كده؟ ايه القصه يعني؟ هو اللي حصل ان الستريت ده هيحصل له يوتيلايزيشن. يعني ايه مش فاهم؟ يعني البكتيريا استغلت الستريت الموجود وخدت منه الكربون، فبدا يحصل رياكشن، ونواتج الرياكشن دي غيرت الانديكيتور الموجود. الانديكيتور اسمه بروموثايمول بلو. ماده البروموثايمول بلو دي هي لونها اخضر، لكن واضح بلو يعني معناها ان لما تبقى بوزيتيف يتحول اللون الايه؟ الازرق، وعشان كده البوزيتيف بتاعه لونه ازرق يا شباب. خلاص؟ ماشي، تعالى نشوف ايه كمان. ادي المنظر بتاعه البوزيتيف والنيجاتيف اخضر وازرق. اخر واحد عندي او اللي قبل الاخير هو اليورياز، واليورياز افتكروا يوريا بقول حاجه كده لونها اصفر، يبقى اليورياز نيجاتيف بتاعه اصفر، لكن لما يبقى بوزيتيف يبقى لونه بينك ان كلر. اللي بيحصل ببساطه او فكرته ببساطه اليورياز تيست ايه؟ انه البكتيريا هتتغذى على اليورياز وتكسره كسورس للكربون، فيطلع عندي امونيا، والامونيا الكلاين تاثر على الفينول ريد تخلي الكلر يبقى محمر اللي هو البينك. يعني الفينول ريد كانديكيتور. ايه ده؟ احنا خدنا كام انديكيتور كده؟ نيوترال ريد انديكيتور في المكون صح؟ انجلز انديكيتور في الشوجر ميديا، وايرلش وكوفاك كانوا في مين؟ الاندول تيست صح؟ والميسايل ريد تيست صح؟ وفي الستريت كان ايه؟ بروموثايمول بلو. واليوريز مين؟ فينول. كلير كده؟ دول الانديكيتورز اللي خدناهم في كل البايوكيميكال رياكشنز اللي عندنا. نقولهم تاني عشان نحفظهم صم. يبقى انا اول انديكيتور خدناه كان في الكالتشر بتاع الماكونتي كان اسمه نيوترال ريد، وبعد كده خدنا انديكيتور في الشوجر ميديا كان اسمه اندراتس انديكيتور، وبعد كده الانديكيتور بتاع الاندول تيست كان اسمه ايرلش او كوفاك، والانديكيتور بتاع الميثايل ريد هو الميثايل ريد في دي مفيش انديكيتور، وبعد كده الستريت كان الانديكيتور اسمه بروموثايمول بلو، والانديكيتور في اليوريز هنا اسمه ايه؟ فينول. كلير يا شباب؟ دي الانديكيتورز عندنا عشان لو جه سهل جدا اجيب لك التست ده واقول لك انديكيتور يوز ذيس تيست از، واروح راصص لك كام واحد اللي انا قلتهم، وانت ده على الدار بقى مين فينول ريد ولا نيوترال ريد ولا انهي ريد فيه صح؟ فعشان كده تبقى عارفهم كويس لانه واحده من الحاجات اللي ممكن فيها بسهوله في الام اس كيو. اخر تيست عندنا ادي وشكله كلير جدا وواضح جدا، التيست ده ما بتلخبطش فيه. قول دكتور السيتريت والمسفنجنز انا بتاخد ستيت ايه؟ المسفنجنز اللي هو بتاعت سلو والاثنين سلو، بس اللي برشلونه جنسن تركواز مش اخضر. معلش انا عارف ان الموقف ده بيضايق البنات، بس ايه الفرق بين الكلر ده والكلر ده؟ ده اخضر بجد وده اخضر تركواز. ده اللي برشلونه جنسن وده ستريت. خلاص؟ ده بجد يعني الفروق. الراجل اللي هناك ده برشلونه جنسن. خلينا في الولايه. ده اللي برشلونه جنسن. ماشي؟ ايه؟ انما ده مش اللون خالص بتاع ماشي؟ يقف يبص عليه ده كده. ده ايه ده؟ انما حمزه بس ده ايه؟ ده ايه ده؟ ده لونه اخضر. ده لونه اخضر. ده حلو. انا كده. مرارتي يعني حاجه واحده في اليومين. مرارة امي. هوريهم لكم جنب بعض حاضر. نعم. قلت لك في حاجه مقفوله من فوق. بص صل على لو جاب برشتاين جينسن اكيد هيبقى بيتكلم عن التيم. خلاص؟ مش معقول هلاقيه بيتكلم على اي انتيو بكتيريسي في البرشتاين جينسن. ادي اول الكلام. خلاص؟ تاني الكلام لو هو هيجيب لي الستريت فبيجيب لي الاثنين بوزيتيف ونيجاتيف، يعني انبوبه خضراء وانبوبه جنبها زرقاء. يا اما هيجيبها لي في وسط فيه 11 انبوبه. فلو احنا جاي انبوبه خضراء وزرقاء يبقى ستريت، انبوبه واحده بس خضراء تبقى لوفنشتاين جينسن. هو ده السيستم اللي عايزين بيه؟ هو كده خلاص يلا قشطه. كسر في السلايد. احب انا السلايد. H2 يا حمزه برشلونه جينسن زي انبوبه صغيره اصلا. لا مش هنعتمد على السايز برضه يا حمزه، يعني مش عايزين برضه ايه يعني مش للدرجه دي، يعني هنفكس بس مش للدرجه دي. H2S فورميشن. H2S من الاخر كده حضرتك ده حاجه سوليد، انبوبه سوليد،
يعني عايزك لو انا حطيت لك دي كده وجايب لك دي لوحدها مش هعرف اقول لك دي ايه. ممكن تقول لي دي H2S، تقول لي دي جيلاتين، ممكن تقول لي انها ديب اجار، ما مش سلو، هي ديب اجار مثلا، فدول ثلاث احتمالات لنفس الانبوبه. انما هو ما بيجوش كده. هو لو H2S هتيجي الاثنين مع بعض، واحده فيها ديرت السواد اللي في النص، وواحده كلين. لو جيلاتين هيجوا لك الاثنين مع بعض، لو قلبتهم على الجنب تلاقي واحده سايحه والثانيه ماسكه نفسها. لو هي انبوبه واحده بس يبقى جاي يسالك على مين؟ على الديب اجار بس خلاص. وهوريكم الصور بتاعتهم دلوقتي حالا. فهمنا عشان بس ما نقعدش ايه نحط احتمالات مش موجوده اصلا. خلاص؟ طيب ال H2S هو تيست بنكزامن فيه ان ال H2S اتكون ولا لا. لانه في سلفر كونتيننج امينو اسيدز، امينو اسيدز من البيبتون ووتر اللي كنا حاطينها في الاول فيها سلفر مولكيول، البكتيريا هتاخده وتطلع منه ال H2S، وال H2S ده جهاز لونه اسود ريحته زي الزفت اللي هو ريحه البيض الفاسد يعني، ريحته وحشه قوي، فلما يطلع في سوليد ميديا يثبت، عشان كده بيبان ان هو ثابت جوه السوليد ميديا. انما لو هي كانت فلويد هيطلع بابلز مش هيبان، عشان كده زي عاملين الرياكشن ده في سوليد ميديا. فهمتوا القصه؟ طيب ده المنظر بتاعه، وادي الديرت اللي في النص عندي هنا كده وسط ال H2S، يبقى التست ده البوزيتيف والنيجاتيف بتوعه. قبل ما نكمل ونشوف ال 11 انبوبه، ممكن يجيب لي حاجه كده شبه المسطره طولها حوالي 25 سم وشكلها كده، فيها انابيب صغننه خالص وفيها الوان كتير. تمام؟ ممكن يا اما يجيبها لي فعلا في المعنى، يا اما يجيبها لي صوره بالمنظر اللي انا حاطه ده. جايبين له مسطره. على كل ده اسمه الجي بي اي سيستم. الجي بي اي سيستم شكل بس ده ما على الناس يعني عادي جدا يعني. استحمل يعني ايه يعني الناس اللي بتنجز يعني ايه المشكله؟ مبدئيا بلاش تعلموا الكلام الاي بي اي سيستم. الاي بي اي سيستم ده ايه ببساطه؟ هو عباره عن طريقه عمليه اكتر، بدل ما انت تجيب ال 11 انبوبه وتقعد تحط وتشيل وتعمل وبتاع والكلام ده كله، لا انت في الاخر بتجيب السبيسمن وتحطها جوه المسطره دي كده، وكانها بتعمل بايوكيميكال رياكشنز. اللي تشينجز في الكلر هي اللي من خلالها هتقدر تقرا. انت بتقراها ازاي؟ دي بتتقري يا اما اوتوميتد في جهاز، يا اما بتتقري ان كومباريزون للتشارت فيه الكلرز، فانت بتقارن وتقدر تطلع الاورجانيزم اللي عامل القصه ديت. تمام؟ فالاي بي اي ده بديل للبايوكيميكال رياكشنز. خلاص؟ بدل الانابيب القصه دي بيجي جاهز كده، انت مجرد بتحقن فيه بالمايكروبيريت بس العينه اللي انت واخدها من العينه. تعالوا نخش على السكيمه اللي نلخص فيها القصه بتاعت البايوكيميكال رياكشنز. لما نخش على البايوكيميكال رياكشنز يا شباب هنلاقي يا اما بنتكلم تاني بقى نقول كده عشان يبقى القصه كلير بالنسبه لنا. احنا قلنا البايوكيميكال رياكشن يعني في اكتر من كذا انبوبه. 11 انبوبه او اقل. احنا دلوقتي هنتكلم على اللي هم 11 انبوبه. 11 تيوب اللي هم 5 شوجرز، وبعد ال5 شوجرز دول الاي ام بي سي والسيتيتوريز والاخراني ال H2S، صح؟ طيب تعال نشوف. خلينا في 11 انبوبه. المفتاح اللي هقرا بيه هم الشوجرز. ال5 شوجرز هم المفتاح اللي هقرا بيه الايه؟ التست ده. والله هم 5 شوجرز اللي فيرمنتد، يعني 5 انابيب حمر كاملين، ولا 3 ولا 2 ولا 1. تمام؟ عشان الاحتمالات اللي عندي ايه؟ اول احتماليه لو ال5 شوجرز هم ال5 حمر، من غير ما تقعد تفكر هم اسيد اونلي ولا اسيد وجاز، انا ما عنديش الا احتمالين، يا اما الايكولاي يا اما مين؟ الكليبسيا. انا تاني لو لقيت 5 شوجرز يبقى ما عنديش الا احتمالين، يا اما ايكولاي يا اما الكليبسيا. بس اميز بينهم ازاي؟ بص على الانبوبتين اللي بعديهم، لان احنا قلنا ال5 شوجرز بعد كده الاي ام بي سي، يبقى الاي ان دول تيست والام مثلها الريد. لقيت الاثنين دول بوزيتيف تبقى ايكولاي، لقيت الاثنين دول نيجاتيف تبقى كليبسيا. خلاص؟ انا ما بصيتش على الباقي خلاص، انا عرفت اعمل ايدنتيفيكيشن للاورجانيزم اهو من اول 7 تيوبس. 5 شوجرز يبقى كلهم الخمسه فيهم اسيد، ما سالتش نفسي اسيد ولا جاز لان انا ما عنديش ديفرنشيشن يعني، بس هم على كل بيبقوا اسيد وجاز، بس مش فارق بالنسبه لي. انا من الاخر بالنسبه لي ايه؟ انا بالنسبه لي ال5 شوجرز 5 انابيب حمر اللي بعديهم اندول وميثايل هم اللي هيميزوني اذا كانت كليبسيلا ولا ايكولاي. بوزيتيف ايكولاي، نيجاتيف كليبسيلا.
خلاص تعالوا نبص على الرسمه الاول. ادي الخمسه شوجر، لقيت الخمسه كده يبقى الاحتماليه عندي زي ما احنا اتفقنا. تعالوا نبص على الباقيين. ان دول تيست بوزيتيف بيساوي ريد بوزيتيف على طول ايكولاي. ان دول تيست نيجاتيف بيساوي ريد نيجاتيف، يبقى انا بتكلم في مين؟ بالظبط كده. يبقى خلاص يبقى انا عرفت اديفرنشيت دي. تعالى نرجع تاني للايه؟ للسكيما بتاعتنا. سيبونا من 3 شوجر عشان هي اكثر تعقيدا هختم بيها. طب لو 2 شوجرز بس، يعني حضرتك انا جيت بصيت على خمس انابيب الاولانيين، لقيت ايه في الخمس انابيب الاولانيين؟ فين الخمس انابيب الاولانيين؟ اهم. بصيت لقيت ايه؟ 1 2 3 4 5 2 شوجرز بس هم اللي ايه؟ اللي هتصل لهم فيرمنتيشن. على طول هو التشويس الوحيده اللي عندي واللي بتنزل هي تشيجيلا مين؟ فليكسيمين بس. نعم. مين؟ من الانتيوبكتريسي؟ من الشيجيلا؟ ده نزلت في المعمل؟ لا ما نزلتش في المعمل. ما بتنزلش. الوحيده اللي بتنزل كده 2 هي الشيجيلا فليكسيمين. اوكي؟ طيب نرجع مرجوعنا تاني للكلام اللي كنا بنقوله. هوريها لك في السكيما الاخرانيه يا عمر، عاملها ظريفه. طيب تاني بتكلم على 11 انبوبه، ما جبتش سيرة ولا ستاف ولا باسيلس ولا كوليستريديوم. ما جبتش سيرة دول عشان انا عارف ان كنت راحت للسكه اللي هناك. انا قلت لك انت عشان تعرف تقسمهم مع نفسك قسم. والله هم جايين 11 انبوبه ولا اقل. 11 انبوبه يبقى بتكلم في الكاتيجوري بتاعت الانتيروبكتيريسي اللي البايوكيميكال رياكشنز كلها عندي. اقل لا يبقى في عندي حاجات ثانيه. سواء ستاف ولا كوليستريديوم ولا الباسيلس او حتى الكوليرا او اللي هي الفيبريكوليزم هنشوفهم دلوقتي. لو شوجر واحد بس، يعني لو في الاخر اللي فيرمنتد عندي او اللي لونه احمر من ضمن الخمسه تيوب شوجر واحد بس، بقى عندي 2 تشويسز. زي ما كان هنا 5 عندي كليسيلا بيكولاي، ال2 تشويسز عندي هنا السودوموناس والشيجيلا ديزنج. ال2 تشويسز اللي عندي هنا يا شباب بقى السودوموناس والشيجيلا ديزنج. تعالى كده نرجع ليهم. ادي المنظر بتاعي. ادي ببص على ال5 تيوبس، ما لقيتش الا واحده بس هي اللي عامله لي فيها فيرمنتيشن، ودي واحده بس. ابص على ايه بقى عشان اميزهم عن بعض؟ ما هو انا دول ال2 تشويسز بتوعي. اللي هبص عليه هو بالنسبه لي السبتريت اللي يميز. هو السبتريت ده كان لونه ايه؟ اخضر وازرق، صح؟ ده معناه ايه بقى حضرتك؟ هو مين اللي كانت بوزيتيف سبتريت؟ سودوموناس. هو السبتريت بوزيتيف ازرق ولا اخضر؟ ازرق. يبقى لو كان ازرق يبقى السودوموناس، لو كان نيجاتيف اللي هو الاخضر زي ما هو تبقى الشيجيلا ديزنجي زي ما هي كده. واضحه تحت ولا مش واضحه؟ اهو بصوا يا شباب، لا ركزوا معايا اهو. 1 شوجر يبقى انا عندي 2 تشويسز، سودوموناس او شيجيلا مين؟ ديزنجي، صح؟ حلو قوي. ادي اي ام بي سي ادي الستريت. والله ده ازرق ولا اخضر؟ ازرق يبقى بوزيتيف، يبقى دي مين؟ سودوموناس. انزل على اللي بعده. او لو هي بقى لو العكس انا لقيت واحد بس وبصيت لقيته اخضر يبقى انا بتكلم في الشيجيلا ديزنجي. خلاص؟ طيب نرجع مرجوعنا تاني للسكيما بتاعتنا. يبقى احنا خلصنا من 5 شوجرز، عرفنا ان هي اختيارين بس واللي هيميز بينهم اندولو بسبب و2 شوجر ما عنديش اي حاجه، هي خلاص 2 شوجر على طول شيجيلا فليكسيمين. 1 شوجر هيبقى اللي هيميز بينهم الستريت. وعندي 2 تشويسز، يا ستريت بوزيتيف يبقى سودوموناس، ستريت نيجاتيف شيجيلا ديزنجي. سهل ولا صعب كده؟ في اللاب كانوا حاطين بين السودوموناس وبين الثانيه حاطين يورياز. بين السودوموناس والديزنتري. طالع طالع السودوموناس بوزيتيف بيورياز والثانيه نيجاتيف بيورياز. ده الكلام ده في اللاب؟ ابص عليه في اللاب. بس على كل واحده الاهم هي اللي بقول لك عليها ستيك الديفرنشيتنج اللي فيها شكل. يعني حتى انا جايب لك ده عشان تبص عليها، هتلاقي ان تحت في الديزنجي شيجيلا ديزنجي اللي هو ايه يعني مشاور عقل، اصفر مشاور عقل طبعا جدا. ماشي نرجع بس نقول عشان ما نطبقش الشباب. تمام. ال3 شوجرز بقى، 3 شوجرز عشان الحته بتاعت 3 شوجرز دي هيبقى فيها دايليما، ولازم تبقى مركز اذا كان اسيدز اونلي ولا اسيد وجاز. لازم نبقى مركزين اذا كان اسيد اونلي ولا اسيد وجاز.
لو اسيد اونلي بقى عندي احتمالين، السالمونيلا تايفي والشيجيلا سوناي. ده لو اسيد اونلي. اسيد وجاز، ودي هعرفها ازاي؟ ان الاقي البابلز موجوده في التيوب الصغيره. حلو قوي. طب دي هعرفها ازاي؟ ما قلنا هنميز بينهم وبين بعض ايه؟ لو اسيد اونلي هبص على اخر انبوبه خالص اللي هي H2S. اسيد اونلي هميز بيهم بال H2S. ما انا عايز اميز بين السالمونيلا تايفي والشيجيلا سوناي. ال H2S يبقى بوزيتيف في حالات التايفي ونيجاتيف في حالات الشيجيلا سوناي. طب لو اسيد وجاز التشويسز بتوسع شويه، لانه لو اسيد وجاز اللي هيميز لي اليوريز. لو بوزيتيف يبقى بروتيوس، بوزيتيف اللي هو في اليوريز بينك يبقى بوزيتيف يبقى بروتيوس. لو نيجاتيف ابص على H2S عشان يميز لي ما بين النوعين الباقيين من السالمونيلا اللي هم سالمونيلا بارا A وسالمونيلا بارا B. سالمونيلا بارا B هي اللي هتبقى بوزيتيف، اما بارا A هتبقى نيجاتيف H2S. خلاص؟ الحته اللي في النص دي هي بس اللي محتاجه منكم تكرار مره او اثنين ثلاثه عشان تفتكروها. خلاص؟ السكيمه دي هنحفظها، هنعرف نجاوب ان شاء الله بالكيميكال رياكشنز بشكل مظبوط. تاني الكيميكال رياكشن هي مش بيجي يسالك فيها ايه دول؟ هو هيجي يبقى ريليتد لكيس او ريليتد لاسئله عن الاورجانيزم ده. يعني لو هو حاطط لي ان شاء الله مثلا حاجه زي كده ويبدا يسالني عن الايكولاي، او يقول لك ان كان عيان جاي لي عنده دايريا او بريزيستنت دايريا او ترافلر دايريا وخدنا منه سبيسمن وعملنا الكيميكال رياكشنز دي طلعت النتيجه بالمنظر ده، يبقى هو عايز يتكلم معاك عن الايكولاي فيبدا يقول لك انه في منها سترينز كابسوليتد ولا لا، ده سؤال. يبدا يسالك عن الدراج تشويس ويحط لك اسامي انتيبيوتكس في النص يقول لك اكوردنج تو كالتشر سنسيتيفيتي، يبقى طبعا الاختيار الصح اكوردنج تو كالتشر سنسيتيفيتي عشان هي من الحاجات اللي ممكن تعمل ريزيستنس. يسالك على الافكت بتاعها على الماكونتي بيل يلو ولا بينك، ممكن يحط لك اي تشويسز ثانيه زي اكزو بيجمنت برودكشن ولا اكزو توكسين برودكشن، وفي الاخر هي طبعا بينك. فهمت قصدي ايه؟ فالكيميكال رياكشن هو جايد ليك عشان تكمل. يعني هو مش بيجي في سؤال في حد ذاته كده. خلاص؟ لو جه سؤال وجايب لي التست لوحده بيسالك حضرتك على قصه ايه؟ بيسالك على القصه بتاعه الكومبوننتس ستيرلايزيشن وخلافه. الصوره دي عمر ربنا يكرمه عاملها مجمع فيها كل البايوكيميكال رياكشنز. يعني هو لسه مداني احنا في البريك مجمع فيها كل البايوكيميكال رياكشنز. انا هبعتها لكم وهحطها لكم في البرزنتيشن. هي بشكل انه في جدول بقى. هو عاملها ازاي؟ اللي فوق دول اسامي الاورجانيزمات، انا عارف مش واضحه قوي بس لما تشوفها في ورقه هتبقى اسهل، او لو تبص عليها على الجهاز. اللي فوق دي اسامي البكتيريات المختلفه بتاعتنا، ودي اسامي التستات المختلفه. بدايه من الخمسه شوجرز هم دول اول حاجه عشان كده مديهم اللون الاحمر. خلاص؟ وبعدين حتى مديها كلر كود. الاندول لما يبقى بوزيتيف بيخليه احمر. المثال الريد بوزيتيف احمر. خلاص؟ انما لو نيجاتيف يبقى لونه اصفر او مش موجود التست اصفر او مش بنبص له من السكيما بتاعتنا. ستريت ويريز ادي بوزيتيف ونيجاتيف بتوعهم محطوطين هنا. وادي ال H2S بالكلر ده اذا كان بوزيتيف ولا لا، اذا كان بوزيتيف ولا لا. خلاص؟ بس السكيما دي اللي فيكم يعرف يذاكر من جدول هيعرف يقرا منها بيرسنت. خلاص؟ اللي حابب يذاكرها من السكيما زي ما انا حاططها بس هنزود عليها يبقى هنزود عليها البايوكيميكال رياكشنز بتاعت الحاجات الثانيه. بتاعت الكوليرا على سبيل المثال. لانه البايوكيميكال رياكشن بتاع الكوليرا ما بيجيليش الانابيب الكتيره دي، هو كل اللي بيجي لي فيه 7 انابيب وبس. خلاص؟ عشان كده هرجع تاني ادي منظر البايوكيميكال رياكشن بتاع الكوليرا. بيجي لي على شكل 7 انابيب بالمنظر ده. كلهم حمر. هو اسمه كوليرا وخلاص. ماشي؟ ادي المنظر بتاعي. ممكن يحطوه لي كمان بالمنظر ده ساعات 6، في مره انزلها كده. بس في الاخر هو الكوليرا، وهتلاقي الدسكشن ماشيه على انه ده عباره عن اورجانيزم ممكن يتنقل في كورال بيعمل ووتر دايريه، ممكن يحط لك بين قوسين كده رايس ووتر دايريه وجاي على شكل ايبيديميك اتاك. ممكن يقول لك دي برايمري كيس كان راجع من الحجه او راجع من السفر، او سكند كيس في حته فيها الايبيديميك اتاك. الدسكشن هتبقى ماشيه في السكه دي. وممكن يجيب لك الرياكشن ده عشان يجي يسالك عن ايه؟ عن الكالتشر. هرجع للكالتشر تاني ونجمع الحته بتاعتها ان العيله بتاعت الفيبريليسي في منها فيبريو كلوري وفيبريو باراهيموليتيكس. الاثنين وانا بعمل ليهم ايزوليشن كنت باخد الرايس ووتر الدهريه او الستول اللي هو دهريه فلويد ده وهزرعه على كالتشر اسمها TCBS. لا استنى، قبل ما تزرع على TCBS كنا بنحطها في حاجه اسمها الكلاين تون. بامانه كده
لو انا جبت لكم في الامتحان الانبوبه دي ورحت مخبي الكلام ده، تفرق ايه عن البيكتومتر العاديه؟ ولا حاجه. هي انبوبه فيها شويه ميه. انت فاكر دي بيكتومتر فعلا بجد؟ هي انبوبه الصبح من الحنفيه واخترتها، يلا يا جماعه بيكتومتر، اول كلام بيكتومتر. هتحدد بناء على ايه هي مين؟ بناء على البيكتومتر قلنا هيبقى الدسكشن انها بيز بيتصنع منها كل الشوجر ميديا واغلبيه البايوكيميكال رياكشنز. بيز يتصنع منها ميديا ثانيه يعني. خلاص؟ هي بيزك ميديا. الكلاين بيبتون ووتر هنا تعتبر بيزك ميديا ولا انريتشمنت ميديا؟ انريتشمنت ميديا. خدت بالك ادي اول ديفرنس بين الاثنين. تاني مش فاهم حاجه. اصل حضرتك في حالات الكوليرا لما بناخد الستول ما بنحطوش دايركت على الدي سي بي اس، بنحطه الاول على الكلاين بيبتون ووتر عشان نكتر عدد الاورجانيزم ونسبرس اي حاجه ثانيه، لانه الفيبريو كوليرين هي واختها الثانيه الباراهيموليتيكس بيحبوا الحاجه الالكالاين، الهاي الكالاين، والالكاليتي العاليه دي بتسبرس الباقيين، بتسبرس اي حاجه ثانيه من البكتيريا اللي كانت ممكن تطلع عندي في الجاي دي، سبرس تطلع لي بس الفيبريكولاري، وبعد كده هعمل منها سب كلتشر على التي سي بي اس، والطبق بيجي لي كده في الامتحان طبق اخضر مش مسلوق. يعني انا عندي كام طبق اخضر ممكن يجي في الامتحان؟ 2. لو مسلوق سودوموناس، لو مش مسلوق يبقى التي سي بي اس. وهكرر تاني عشان خاطر ربنا انت مركز في السؤال، مش مركز لي في الستيشن اهي. تركيزك انت الفوكس مني في السؤال، الستيشن تساعدك في اجابه السؤال. خلاص؟ طيب لازم نبقى عارفين ان التي سي بي اس وغالبا الطبق بينزل مكتوب عليه، لكن حتى لو هو طبق اخضر مش مسلوق ممكن يسالني هو الكارنس بتاعه الفيبريكولاري لما بتطلع عليه بيبقى لونها ايه؟ بتبقى يلو كارنس. خلي بالك الفيبريكولاريتيكس لما بتطلع بتبقى بلو كارنس. ده فرق في الاثنين ده بين الاثنين. هي الفيبريكولاريتيكس بتعمل نوع من انواع الفود بويزنينج بتاع الشيل فيش والسولتد فيش لانها كانت هالوفيليك اللي بتحب الملح اللي قلنا جابانيز فود ستايل والفسيخ بتاعنا. تمام؟ يبقى هي كانت تطلع على السي بي اس برضه بس ما كانتش بتبقى يلو، كانت بتبقى بلو كولونيز. انما الكوليرا اهي وادي البايوكيميكال رياكشنز زي ما قلنا 5 انابيب ومعاهم انبوبتين تانيين لونهم احمر، او ممكن ينزلهم. ده كانت نازله كده في المعمل في مره، ودي مره كان منزلها صوره بالمنظر ده. ده هو الكوليرا تيست او بايوكيميكال رياكشنز بتاعت الكوليرا، وكان الله بالسر. هو اندول وايه تاني؟ مثال مش عارف ما بينزلش مسرد، بينزل الاندول بس، لان الاندول تيست واحده من الحاجات المميزه قوي للكوليرا، حتى بيسموها كوليرا ريد رياكشن. لو تفتكر انها قدرتها انها تعمل اندول وتعمل نايتريت فتعمل نيتروزو اندول. لكن الكوليرا ريد رياكشن حاجه من الحاجات الواضحه قوي في اللاب دايجنوزز، وقلنا ساعتها ان الكوليرا ريد رياكشن ده مش سبيسيفيك للكوليرا. قلنا هو تيست بيساعدني في الدايجنوز ان هو مش سبيسيفيك. طيب ادي الانابيب بتاعه الاستاف اوريوس. واضح انها بقى كيميكال رياكشن حطيتها هنا بقى عشان نلمها مع كل الانابيب. هم جايين دول عباره عن 11 انبوبه؟ لا، دول نازلين مجرد 7 انابيب بس. واحنا متفقين ان الاستاف كانت هتفرمنت ال5 شوجرز دول، ماشي؟ عامله لهم فرمنتيشن. خلي بالك انت من التيوب تقدر تعرف هي اسيد ولا اسيد وجاز. انا مش سيبك من الكلام المكتوب هنا في المعمل، انا بتكلم انت هتعرف من التيوب الصغيره فيها بابلز يبقى اسيد وجاز، ما فيهاش بابلز يبقى اسيد اونلي. حلو. كمل لي اقرا تيست ازاي. انا عندي بعد كده هنا حاجتين. ايه الحاجتين اللي عندي؟ ليتمس ميلك والجيلاتين. هي بتعمل جيلاتين ليكوفاكشن، والليتمس ميلك بتاعنا يبقى يحصل له اسيديفيكيشن وكلوتنج. يعني ايه حضرتك اسيديفيكيشن؟ لما خدنا الليتمس ميلك امبارح قلنا الكلر يبقى ايه؟ هي كان اصلا الليتمس ميلك لونه بنفسجي، هيتحول لونه يبقى ابيض. ده ريدكشن. امال الاسيديفيكيشن اللون احمر يبقى لونه بينك. تمام. وفي كلوتس ايه على السيرفيس كده بتاع التيوب ممكن يبقى موجوده او كانها مرسبه. خلاص يعني في ترسيبات بسيطه كده. ماشي. البروسيلا واحده مهمه نقرا البروسيلا كمان معانا في اللاب دايجنوزس. عايزكم تقرا اللاب دايجنوز بتاعها عشان البروسيلا من الحاجات هي زونوتيك ديزيز وعارفين المود اوف ترانسميشن بكذا حاجه، عن طريق الكونتاكت، عن طريق الانهاليشن، عن طريق الانجكشن اوف كونتامينيتد ميت او ميلك، يعني انا باسترايز ميلك ينقلها لي. كويس. برضه انت عايز تقول لنا يعني عن البروسيلا الديزيز بتاعها عارفينه، المالتا فيبر او الانجولنت اللي ايه؟ اللي هي شويه تروح وشويه تيجي، ساعه تروح وساعه تيجي فيبر. كلينيكال بيكتشر كان عيان جاي لك اكيوت اسبوع او خلال اسبوع 10 ايام عنده فيبر عاديه، فده اكيوت.
لكن مشكلته دايما الكرونيك اللي هو بقى عنده فيفر بقى لها شهر 2 3. ودي حاجه من الحاجات اللي بنفكر فيها او بتتحط في الدايجنوز اوف اف يو او. يعني ايه كلمه اف يو او لو اتحطت لنا في اي وقت؟ فيفر اوف unknown origin. الحمى مجهوله السبب. حمى مجهوله السبب اللي مش عارفين لها ايه سبب، فبنقعد ندور. البروسيلا واحده من الاسباب دي لانها بتعمل حمى لفترات طويله، السالمونيلا واحده من الحاجات دي لانها بتعمل حمى لفترات طويله، الشيجيلا من الحاجات اللي ممكن تعمل حمى لفترات طويله، الاتش اي في والانشتاين بار والسايتوميجالو كلهم ممكن يعملوا حمى لفترات طويله. وبنقعد ندور فيهم العيان. يعني كذا حد بيجي يسالني والله ده انا عمي ولا خالي ولا فلان عنده فيفر بقى له شهر ولا 2. ما احنا لازم نعمل اولا ناخد هيستوري كويس، وهنعمل له لاب دايجنوزز ونفكر عندنا لسته حاجات. باي ذا واي من الحاجات اللي تعمل فيفر لفترات طويله الاوتو اميون ديزيز. الحاجات اللي تعمل فيفر لفترات طويله التي بي من الحاجات الانفكشوس. حاجات تعمل فيفر لفترات طويله النيوبليزيا، انواع من التيومرز. كل دي حاجات بنحطها في التفكير بتاعنا. عشان كده موضوع الحمى ده من الحاجات اللي لازم تتاخد بهيستوري مظبوط، وتشوف الشكل بتاع الفيفر وتشوف العالم بشكل كويس. الكرونيك كان معاها نيرفس وكان ممكن تافكت بون وتافكت نيرفس وغيرها وغيرها وتعمل جرانيولوتس اكشن في البرينكيميتس اورجنز. عايزين احنا البروسيلا ليه؟ ايه اللي عشان اللاب دايجنوز بتاعها. استنى هقف عند اللاب دايجنوز بتاع البروسيلا لان انا جبت من شويه الدايفيزيك كاستانيدا فيديو. مش دي قلنا هي واحده من الميديات اللي هي زي البلاد كاتشر بوتل، بس انا المره دي فيها تو فيزز سوليد وفلويد. ادي حاجه عايزينها كمان لان ممكن يجي يسالني عليها لو جاب انفيدال اجلوتينيشن تيست. لانه خلي بالك انا في البروسيلا يا دايركت يا اندايركت. دايركت بتدور على الاورجانيزم انك تاخد عينه البلاد وتعمل البلاد كلتشر دي اثناء الفيفر. اندايركت يعني هتدور على الانتي بوديز، وقلنا في كذا طريقه انك هتدور على الانتي بوديز. الطريقه اللي ممكن يسالني عليها في العمل هي القصه بتاعت السات ستاندرد اجلوتينيشن تيست، والتتر بتاعه 80. هفكركم تاني هنعدل عشان نبقى ماشيين ماتشنج مع الكتاب. التتر بتاع البدايه تيست السالمونيلا 160. ماشي كلام؟ انما هنا في البروسيلا 80 زي ما احنا متفقين مع بعضين. خلاص؟ سبايروكيتس. السبايروكيتس يا شباب هي عندنا في الاخر بس مهمه. ليه مهمه حضرتك في اللاب دايجنوز بتاعها؟ لانه ممكن تيجي لي على شكل سلايد. قلنا السلايد بتاعها قمه في العبط. ده الليجن. انت هتاخد دي كلها بناخد السبيسمن من الليجن. ده البرايمر اللي هو ايه؟ اللي هو الشانكر اللي ممكن الاورجانيزم يبقى موجود. هل بتتصبغ بالجرام ستين؟ في السيفلس يعني سبايروكيتس؟ لا. التريبونيما باليدم يعني؟ لا ما بتتصبغش بالجرام ستين، انما ممكن تتصبغ بايه؟ ده شكلها سبايرال ان شيب، ولما تتصبغ بتبقى الخلفيه بتاعت السلايد كده. الستين دي اسمها فونتانا ستين. والستين اسمها ايه؟ فونتانا ستين. وقلت لكم ده سلايد بنعرفه مجرد انه السلايد الوحيد اللي الباك جراوند بتاعته عندنا ايه؟ لونها اصفر. ممكن يجيب لي ده ويبدا يدردش معايا عن بقيه اللاب دايجنوزز. يعني وفي حاجات ثانيه لاب دايجنوزز. طبعا احنا بنتكلم في الدايجنوز اوف سيفلس قلنا في دايركت واندايركت. واحنا بنتكلم في الدايركت قلنا ممكن نعمل فيلم ويتصبغ بالفونتان او نشوف الموتيل بتاعتها تقدر في الميكروسكوب صح؟ او نزرعها على تتزرع على ايه؟ ملهاش ارتفيشال ملهاش ارتفيشال ميديا. بتكلم عن التريبونيما باليدم الباثوجينيك سترينز ما كانش ليها ارتفيشال ميديا تتزرع عليها، انما كان ممكن تتزرع على الارنب. التستكلز او الاي كان ممكن ننكيليت فيها فتمالتبليكيت فيها وتعمل لي ايه؟ ريبليكيشن فيها. الاندايركت دايجنوزس كان معتمد على السيرولوجي، ندور على الانتي بوديز. وقلنا في نوعين من الانتي بوديز بندور عليهم في حالات مين؟ التريبونيما باليدم وحالات السيفلس. يا اما سبيسيفيك يا اما نون سبيسيفيك. سبيسيفيك يعني حضرتك هتستخدم التريبونيما باليدم اتسيلف از انتيجين. دي ممكن يسالني هدي سيرتهم في النص، بس اللي يسالني عليه فعليا انك تستخدم الكارديولايبل از انتيجين اللي هي هيتيروفيل انتي بوديز. يعني ما جبتش التريبونيما باليدم اتسيلف، انا المره دي جايب ماده اسمها كارديولايبل اللي هي عباره عن بيف هارت اكستراكت، هي اللي استخدمها كانتيجين عشان ادور على الانتي بوديز اللي اتكونوا ضد مين يا شباب؟ ضد التريبونيما باليدم. واحد من اشهر التستات واللي كنا بنستخدمه زمان كان اللي هو مين؟ وزر مان رياكشن. والوزر مان رياكشن ده هو عباره عن اكزامبل للكومبلمنت فيكسيشن تيست. تعالى نرجع سنه بالذاكره شويه. اصل احنا يا جماعه من ضمن الحاجات اللي عندنا في السيرولوجي عندنا انتيجين انتي بودي رياكشن، كان عندنا اجلوتينيشن بريسيبيتيشن. اجلوتينيشن خدنا ليه اكزامبل في ده تيست والبروسيلا.
وخدنا ليه اكزامبلز مع اللاتكس والستاف كواجيليشن. نيوتراليزيشن خدنا ليه اكزامبل بتاع الانتي ستريبتولايزين او تتر، صح او فيست. وفي عندنا كمان الكومبلمنت فيكسيشن تيست، وده تيست بيعتمد على ايه يا شباب؟ تيست بيعتمد على انه الكومبلمنت هو اللي هيبقى انديكيتور. بس للامانه الكومبلمنت كانديكيتور حاجه فاشله، فاكسانه خالص يعني. الكومبلمنت في حد ذاته مش بيتشاف، اللي بيتشاف الافكت بتاعه، اللي بيتشاف الافكت بتاعه، وبالتالي لازم اجيب انديكيتور حقيقي هو اللي يقول لي اذا كان حصل رياكشن ولا لا. فالوزر مان رياكشن او الكومبلمنت فيكسيشن تيست، الوزر مان رياكشن كاكزامبل ليه فكرته ببساطه. انت عايز تدور في السيرم بتاع العيان على انتي بوديز. يعني الانتي بوديز هنا بالنسبه لي ايه؟ unknown، انا ما اعرفش موجود ولا مش موجود. فبتجيب من عندك من بره ايه؟ يعني الكلام ده السيرم بتاع العيان، انا بره بقى بجيب من عندي من المعمل الاتي. هجيب ايه من بره؟ هتجيب الانتيجين، وده نون بالنسبه لي. وتحديدا الانتيجين ده هيبقى ايه تحديدا؟ الكارديو لايبين. ما انت بتتكلم في سيفلس، صح؟ فالطبيعي لو العيان عنده انتي بودي يروح ماسك في الانتيجين، صح كده؟ بنجيب كمان الكومبلمنت. ادي الكومبلمنت، مش التيست اسمه كومبلمنت فيكسيشن تيست، ادي الكومبلمنت. عشان الطبيعي احنا قلنا ان الانتي بودي اصلا عامل كده طول ما هو مش شغال، اول ما يمسك في الانتيجين يعمل كده، فالكومبلمنت ممكن يبقى فيكسد. يبدا السي 1 لو فاكرين في الاميونيتي لما قلنا السي 1 اللي هو كيو ار اس يتجمعوا على الانتي بودي، فيبدا الكاسكيد بتاعت الكومبلمنت اكتيفيشن اللي هي الكلاسيكال باثوي، صح؟ فاللي بيحصل حضرتك انه بالعقل والمنطق لو البيشنت يبقى ده عيان انا بقى بحاول اشخصه مش عارف، لو البيشنت عنده انتي بوديز هتمسك في الانتيجين يبقى الكومبلمنت يجي يبقى ايه؟ فيكسد. اشوف ده ازاي بعيني؟ مش هعرف، فبجيب حاجه ثانيه تقول لي الرياكشن هيحصل ولا مش هيحصل. بجيب ايه حضرتك؟ بجيب ار بي سيزز بنسميها سنسيتايزد ار بي سيزز. حضرتك دي عباره عن سنسيتايزد ار بي سيزز. يعني ايه سنسيتايزد ار بي سيزز؟ سنسيتايزد ار بي سيزز يعني ار بي سيهات ماسك فيها الانتي بودي. عشان ايه اللي يحصل؟ تعال نمشي في الستبس بتاعت الرياكشن. انا عندي عيان اخدت منه عينه دم، فصلت خدت سيرم بس. يبقى انا معايا انبوبه السيرم، عايز اعرف جواها انتي بوديز ولا لا. هاجي في المعمل جبت الانتي بودي السيرم ده وهخففه سيريالي عشان اعرف تتر. يبقى هقعد اخفف 1 على 20 1 على 40 1 خففت زي ما عملنا انت الفيدال وغيره من التستات او الانتي ستريبتولايزر برضه كنا بنخفف السيرم. هخفف وبعدين نضيف الانتيجين. ادي اول حاجه اللي هو كارديولايت، ونستنى شويه. الطبيعي ان لو في انتي بوديز الانتيجين يمسك في الانتي بودي ولا لا. تعال نشوف التست الطبيعي. يعني التست الطبيعي لو في انتي بوديز ادي الانتي بودي يروح ماسك في الانتيجين، وبعدين نروح ضايفين الكومبلمنت. يبقى الطبيعي ساعتها ان الكومبلمنت يروح جاي يبدا يبقى فيكسد هنا. وبعدين الخطوه الثالثه في التست نروح ضايفين السنسيتايزد ار بي سيزز. يحصل لها حاجه؟ لا، بتفضل سليمه زي ما هي. فالانبوبه بتاعتك مليانه ار بي سيزز سليمه، يعني ما فيهاش هيموليسيس. تبقى ترانسبيرنت ولا اوبيك؟ اوبيك. يبقى نو هيموليسيس، يبقى تيست بوزيتيف. انما لو حصل هيموليسيس، تعال نفترض بقى التيست لو نيجاتيف، يعني مفيش انتي بوديز. انتي بودي مفيش، يعني الانتيجين لوحده اهو اللي هو كارديولايبين. ضفنا الكومبلمنت اهو لوحده، مسك في حاجه؟ لا. فلما حضرتك نضيف السنسيتايز ار بي سيزز، ايه اللي بيحصل؟ الكومبلمنت يروح جاي واخد بعضه وهوب يبقى فيكسد هنا تك تك تك، فيعمل هيموليسيس للار بي سيزز. يبقى لما يحصل هيموليسيس يبقى التست نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ نيجاتيف، مفيش انتي بوديز. فاهمين يا شباب؟ ولا متلخبطين كده؟ زي ما قلنا في الانتي ستريبتولايزر، ما هو هناك كان التست نيجاتيف لما يبقى فيه هيموليسيس. نفس القصه هنا بالظبط. التست نيجاتيف لما فيه هيموليسيس. هو التست ده بيجي لنا شكله ايه في الامتحان؟ التست ده بيجي لنا على المنظر ده. انابيب صغيره فيها حاجات لونها احمر، لان في الاخر بنحط ار بي سيزز. بس افرق بينهم الانتي ستريبتولايزن ازاي؟ الانتي ستريبتولايزن ما نزلتش في المراجعه، انا عارف. الانتي ستريبتولايزن كان بيبقى 5 6 انابيب تيست و2 كنترول.
الكومبلمنت فيكسيشن تيست هتلاقي برضه 5 6 انابيب تيست واربعه كنترول. خلاص؟ ليه 4 كنترول؟ ما هي فكره الكنترول يا شباب انك تختبر كل كومبوننت من التيست على حده، وانت عندك كام كومبوننت؟ اهو. فانت عايز تختبر كل واحد شكله ايه في التيوب. هي دي الفكره ببساطه. فهمتوا القصه؟ فانت بتختبر دول في الكنترول تيوبس دول. الطبيعي المفروض ان الكنترول تيوبس دول يبقوا تشكيلتهم الاتي 3 و1. 3 فيهم هوموليسيس وواحد لا. لان الواحد اللي لا دي فيها ار بي سيز وسيرم بتاع العيان بس من غير كومبلمنت ومن غير انتيجين. خلاص؟ فمفيش رياكشن بيحصل فيها. انما في تيست من الاصل كده تقول ان ده مش ريلايبل، ده مش هينفع اعمله لو لقيتهم 2 و2. ده اسمه انتي كومبلمنتري تيست. ده معناه ان في مشكله في السيرم اصلا بتاع العيان اللي انت بتستخدمه، فحصل كروس انتيجينيستي فهيطلع لك الريزلتس غلط. فده تيست مش ريلايبل، اسمه انتي كومبلمنتري. اقرا التيست ازاي؟ لو هو 3 و1 في الكنترول ابص على التيست تيوبس فيهم هوموليسيس ولا شويه وشويه. اصل لو فيهم هوموليسيس كلهم يبقى نيجاتيف تيست، مفيش انتي بوديز، يبقى التيست نيجاتيف. انما لو في شويه فيهم وشويه لا يبقى ده التيست بوزيتيف. عايز اعرف التتر فين؟ ابص على الانابيب انهي انبوبه فيها التتر. هنا نو هيموليسيس نو هيموليسيس نو، ده معناه ان في انتي بوديز في انتي بوديز في انتي بوديز في انتي بوديز. هنا في هيموليسيس يبقى مفيش انتي بوديز، يبقى التتر اخر انبوبه ما حصلش فيها هيموليسيس. هو ده التركيز الاكتر، يعني اخف تركيز لقيت فيه الانتي بوديز، يبقى التتر عند الانبوبه رقم 4 بس. من الاخر ده تاني، انا لو جالي هيبقى عايز يسالني عن ايه؟ يسالني عن الكونسبت بتاعه، هو اجلوتينيشن ولا بريسيبيتيشن؟ ولا ما احنا بريسيبيتيشن خدنا له اليكس تيست امبارح، اجلوتينيشن خدنا له فيدال وال باسيف هيم اجلوتينيشن والقصه بتاعت اللاتكس، صح كلام؟ دول كلهم اجلوتينيشن. خدنا ايه تاني؟ ادي كومبلمنت فيكسيشن، وخدنا ايلايزا، وخدنا الريه، وخدنا البلوتنج شرحناهم امبارح، صح؟ ارجع بس اكمل تاني يا شباب. هو لو جه جاب لي التست ده بيسالني على، ممكن يسالني على الكونسبت، يسالني على الانديكيتور. الانديكيتور هنا ايه؟ سنسيتايزد ار بي سيز. الانديكيتور هي سنسيتايزد ار بي سيز لان هي هتقول لي الكومبلمنت بقى فيكسد هناك ولا فيكسد عندها هي. فيكسد عندها هي يحصل لها هيموليسيس، فيكسد على الانتي بودي انتيجين رياكشن الاصلي اللي انا بدور عليه، يبقى التست ده بوزيتيف تيست. وقلنا الاكزامبل المشهور عندي في الكونفكشن تيست هو الوازرمان رياكشن اللي دلوقتي فعليا في البراكتس استبدلناه بتستات ثانيه زي الار بي ار والفي دي ار ال، هم التستات اللي بندور عليهم او بنعمل بيهم سكريننج باستخدام الكارديو لايبل. اللي في النص ده بنقول تيست اسمه انتي كومبلمنتري انريلايبل تيست. عرفت منين انريلايبل؟ لاني ببص الاول على الكنترول. الطبيعي لو التيست مظبوط ومعمول صح ان الكنترول يبقى 3 و1، لكن لو في مشكله في الكنترول تيوبس، وفي الغالب هي نابعه من ان السيرم بتاع العيان فيه مشكله، يطلع عندي 2 و2، يبقى التيست ده غلط، مش هعرف اقراه اصلا. الريزلتس اللي هنا هتتغير. اصلا من الاخر كده يا شباب، انا بس مش عايز اخش معاكم في الدايليما بتاعت ايه الرياكشن اللي بيحصل، بس من الاخر في الغالب العيان ده عنده اوتو اميون ديزيز او عنده اي ديزيز تاني بيطلع انتي بوديز بكميات كبيره بتعمل الرياكشن، وتعمل ايه؟ وتعمل رياكشن غلط غير المتوقع، فهتطلع لي الريزلتس مش مظبوطه. ماشي؟ يبقى ساعتها مش هقدر اعتمد على التيست ده. وادي المنظر بتاع التيوبس ونبص عليها سريعا عشان تفهموا اللي انا قصدي عليه. تاني اهو، لو انتوا خدتوا بالكم هي الانابيب زي ما احنا شايفين، القصه ببساطه ايه؟ ادي الانابيب بتاعت التيست ودي الكنترول. بصوا على الكنترول هنا كام انبوبه؟ 4. كم واحده اوكي؟ كم واحده ترانسبيرنت؟ 2 و2. يبقى التيست ده ينفع يتلاقي اصلا؟ لا، ده اسمه انتي كومبلمنتري مش ريلايبل، ما ينفعش يتلاقي. ما اقدرش اقول لك هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. تعال بص على دول. بصينا على الكنترول الاول لقينا 3 و1 يبقى ريلايبل، يبقى نقول عليهم ايه؟ ده ريلايبل تيست. طب بص لي بقى على التيست تيوبس، كلهم حاجه واحده ولا يعني كلهم فيهم هيموليسيس ولا شويه وشويه؟ شويه وشويه. يبقى نبص على اخر انبوبه ما حصلش فيها هيموليسيس. مفيش. هنا في هيموليسيس، يبقى دي هي التتر اللي انا عايز ادور عليه. اشوف الرقم على الانبوبه، هي دي التتر اللي انا بدور عليه. تعال نبص على التيست لما يبقى نيجاتيف. شايفين المنظر؟ كل الانابيب حاصل فيها ايه يا شباب؟ هيموليسيس.
ليه حصل هيموليسيس؟ عشان مفيش انتي بوديز، يبقى ده معناه ان التست نيجاتيف، لانه لو كان في انتي بوديز هتمنع الهيموليسيس عشان الكومبلمنت هيبقى فيكسد على الانتيجين انتي بودي رياكشن بتاعه. طيب كده فاضل عندي في الفانجل انفكشن ممكن يجيب لي حاجه ليها ريليتد للفانجاي. طبعا حضرتك السلايد بتاع الكانديدا مشهور اللي ما حدش فيكم المفروض بيتلخبط فيه، لانه الميكولوجي او الفانجاي عندنا ممكن تتصدر بكذا ستيج. اللي علينا منهم في العملي 2 سلايدز ما بنطلعش فيهم. السلايد الاولاني عباره عن مجموعه من الكور، حاجه راوند ان شيب او اوفال ان شيب، كويس؟ وده مصبوغه بالجرام ستيل، ويمكن هي الفنجاي الوحيده اللي عليها في المنهج بتصبغ بالجرام ستيل. طب دي يحكي لي قصه عليها ازاي؟ الكانديدا يا شباب من الحاجات اللي بتيجي في سكيما واحده يا دكتور عشان الستاتس كلها عندي دخلت في بعضها. هعمل دلوقتي حالا انا بسال بس والله انا عشان انا قلقان. ربنا عنده طلع صوت ازاي؟ انا تاني بس عشان في الكانديدا ممكن تيجي ازاي؟ هجيب السلايد ويسالني عنها ايه؟ حد جاله كانديدا في الامتحانات عامل فاتت؟ ماشي. على كل هي سلايد ما تفضلش فيه خالص، هي مش المره دي بدون نقط، مش هو دي كوره كبيره حاجات راوند او اوفال شيب. الخلاصه الكانديدا واحده من الفطريات اللي موجوده كومنسل عندنا في الاورال كافيتي. يعني كلنا بلا استثناء عندنا كانديدا موجوده في الاورال كافيتي بكميات قليله، فمفيش منها مشكله. المشكله بتحصل امتى؟ اما حضرتك يمكن قال لكم الكلام ده في الفارما تاخد لوكال كورتيكوستيرويدز، على سبيل المثال البخاخات بتاعه الكورتيكوستيرويدز اللي بياخدوها الناس اللي عندهم ازمه. فلما ياخد البخاخه طبيعي ان هي بتخش على الفان سيستم بس بتعدي على الاورال كافيتي، فتسبريس ايه في الاورال كافيتي؟ اللوكال اميونيتي، يعني السيلز وكل ما ليه علاقه بالاميونيتي في الاورال كافيتي بتاعك بدا يبقى سبريسد نتيجه الدايركت افكت الكورتيكوستيرويدز. مين اللي تستغل الفرصه في القصه دي وتسوق فيها؟ الكانديدا. فتبدا تريبليكيت بكميات كبيره وتبدا الفطريات تتكون في الفم بشكل واضح. يمكن شفتوها في كبار السن قوي او الناس اللي عندهم سكر، تلاقي بقهم مليان حاجات بيضاء. هي اسمها كانديدا البيكنز، البيكنز من كلمه البينو لون ابيض يعني، وبيسموها اورال ثراش. على فكره هي الكانديدا مش بس في الاورال كافيتي، هي موجوده كمان في الجنتال سيستم وممكن تعمل فاجينال كانديديزز، ودي واحده من الحاجات اللي ممكن تعملها لي. رير طبعا نلاقي بني ادم عنده سيستميك انفكشن بالكانديدا. انت متخيل الكور والبيض ده يبقى ماشي جوه دمه مثلا؟ رير جدا، بس ده ممكن يحصل فعلا في العيانين اللي هم اميونو كومبرومايز زي عيانين الاتش اي في او اللي بياخدوا اميونو سبريسيف دراجز. انا بقول لكم السيناريوهات اللي ممكن يجيب لي فيها سيره الكانديدا. ماشي. السلايد الثاني اللي قلت لكم ان هو سهل جدا جدا جدا، من الاخر هتلاقي شويه شعر وفي شويه نقط حوالين الشعر ده. دكتور هنعرفه ازاي؟ يعني عشان ما نتلخبطش، احنا شفنا ساعات ازاي نرسم بلطاتنا. بعد اذن حضرتك السلايد ده الوحيد اللي عندنا في المنهج باللو باور. يعني انت رايح على الميكروسكوب كده هتشوف ان هو مش هو ايمرشن، مش بالهاي باور لينس، فانت مش محتاج ان انت اصلا تبص، الموضوع اتفه مما ينبغي يعني. ودي عباره عن ايه؟ الاسبرجيلس دي واحده من الفنجاي اللي عندنا. هي السلايد ده مظبوط بالميثايل بلو، انما احنا عندنا بتنزل باللاكتوفينون كوتون بلو. يعني الاثنين اتحط عندنا لاكتوفينون كوتون بلو وبنقول عليها الفلامنتس فنجاي. كانت في حاجات ثانيه كنا قلنا انها من الحاجات اللي عايزين نتعرف عليها، ان هي سريعا كده. نيوترال اجار ممكن يجي لنا باكثر من شكل شفناه في الطبق، ممكن يجي لنا على شكل سلوب في انبوبه بالمنظر ده لوحده. طب هو لازمته ايه؟ بيتزرع عليه كالتشر ميديا يتزرع عليها عادي جدا جدا، بس هو والديب اجار بنستخدمهم عشان الكلام ده مش مكتوب عندكم. مش فاهمين يعني في الاخر. طب ايه الفرق بينهم وبين الطبق؟ الستورج. لما بنحب نخزن هنخزنه وعايزين نخزن، انت لازم تعمل الطبق بمساحات كبيره وهيشغل مكان عندك في الثلاجه اللي انت هتحفظ فيها عشان عايز بعد شهر ولا 2 تطلع وتشتغل تاني. انت بتحطه على سلوب. السلوب ميزته ايه؟ مش فاهمين ايه حكايه السلوب يعني؟ الانبوبه دي السيرفس اللي يطلع عليه الكولونيز كل المساحه دي فكره السلوب. فكره السلوب ان الميل يزود المساحه اللي ممكن يطلع عليها الكولونيز، انما لو هي كده بس هتبقى مساحه صغيره بتاعت التيوب وخلاص. انما الاسلوب جوه التيوب دي كلها مساحه يطلع عليها كولونيز، فتخزن او تشيل عدد اكبر من الايه؟ البكتيريات. الديب اجار نفس القصه، ممكن زي كده هو الديب نيوترنت اجار برضه بنستخدمه بنزرع عليه اورجانيزمز بهدف واحده من الحاجات الاهداف الرئيسيه ان احنا نعمل عليه ستورج. النيوترنت بروث ممكن يجي لنا كده، ممكن يجي لنا في فلاسك
هو انا دكتور هو مش ممكن شبه السيراميك بروف؟ واحد جاب نسيت السيراميك بروف من شويه فين؟ السالمونيلا مش كده؟ صح، اللي بنحط عليها الستول قبل ما نعمل سب كلتشر على الدي سي والاس اس صوت في الاخر شاب تربه. هي هناك كانت هناك عشان تسبرس بقيه البكتيريات، ضايفين عليها شويه كومبوننت زياده، بس في الاخر انا الدايت بالنسبه لي انا يا جماعه مش مطلوب منك في الامتحان تقول لي ده ايه؟ هو ده بروف، انا ما اعرفش ايه الكونتنتس بتاعته. الجايد بالنسبه لي السؤال والكيس اللي قدامي ماشيه ازاي. ادي تاني نيوترال بروس شوربه جايه لي في تيوب، ادي سلوب واضح جدا هنا، ادي الديب اجار ده حاجه صلت. هرجع اقول لكم تاني اللي ممكن يجي لي بالشكل ده لوحده هو الديب اجار، انما لو جات لي نفس الشكل بس معاه انبوبه ثانيه وفيها ديرت يبقى ده شويه. لو نفس الشكل ومميل الانبوبتين الاقي واحده منهم فلويد والثانيه سوليد، ده مين؟ اللي شفنا من شويه كان مين يعمل جيلاتين ليكوفاكشن؟ ومين تاني؟ كلوستريديوم. مين يا اخويا؟ ما تخطش كده، ما انا يعني مش اي كلمه تخطك كده وتفرمل يعني. هجيبها لكم حاجه. خليني اقول بس التجميع هجيبها تاني، هوريكم بتاعه الجيلاتين تاني اللي شفناها هناك في الاول. بس التجميعه دي بتجمع لنا الافكت على البلاد. الافكت على البلاد اجار تاني بعد اذن حضراتكم عشان ما نتلخبطش. صلوا على رسول الله. بصوا يا رجاله، احنا عندنا كلمتين كنت كاتبهم هنا من شويه، قلت لكم حاجه اسمها بلاد كالتشر وبلاد اجار. معنى حضرتك كلمه بلاد كالتشر ان انت هتاخد بلاد تحطه على الازازه بتاعت البلاد كالتشر بوتل، سواء هي او الباي فيزيك كاستنينا بيه معايا. اما بلاد اجار معناها حضرتك دي سوليد ميديم. البلاد اجار انا بعمله عشان اشوف الافكت عليه حاجه من ثلاثه. يبقى البلاد اجار حضرتك الافكت حاجه من ايه؟ من ثلاثه، يا اما الفا يا بيتا يا جاما. كويس. استنى يا دكتور، ده انت وريتنا سلايد المره اللي فاتت كان فيه الكلام ده. فين الكلام ده؟ تعالى نخلص ونجيبه على طول. امبارح واحنا بنتكلم في الستريبت قلنا هم اصلا بيبقوا كلاسيفايد على حسب الافكت على مين؟ على البلاد اجار، صح؟ ادي السلايد اللي كنا بنتكلم عليه امبارح. الفا وبيتا وجاما اللي احنا خدناهم امبارح. قلنا الالفا هم اثنين بس اللي عندنا في المنهج، وعشان كده قلنا في جدول الكومباريزن بينهم لازم نبقى عارفينه كويس. الستريبتوكوكس تيميني والستريبتوكوكس فيريدانس دول يعملوا الفا هيموليسيس. طب بيتا وجاما يعني تعمل هيموليسيس كومبليت هيموليسيس او ذير از نو هيموليسيس. احنا المره اللي فاتت اتكلمنا عن ستريبت جينز واكلاتي بس، والجاما اتكلمنا عن مين؟ عن الستريبتيفيكاليس. طب النهارده بقى تعالى نجمعهم كلهم في الجدول ده عشان نلخص القصه ويبقى اسهل بالنسبه لنا. ادي النون يعني جاما والبيتا هيموليسيس. البيتا هيموليسيس ستاف ستريبت. ويتش ستريبت اللي بيتا هيموليتيك؟ مش سامع. ايه ستريبت بايوجينز؟ واو اجابتي صح. باسيلس سيريس. هي الباسيلس انتراسيس هيموليتيك ولا نون؟ انما كان ده فرق بينها وبين الانثراكويدز اللي منهم الباسيلس سيريس، ان الانثراكويدز تحديدا الباسيلس سيريس كانت هيموليتيك. ده واحد من الحاجات اللي ممكن تسال. اللي بعده الكوليستريتيوم جروب 59 فرنجي ده كلهم بيعملوا هيموليسيس ولا ما بيعملوش؟ بيعملوا. الديبيت اللي كنتوا يا اكسبشن مش اكسبشن في الاخر كله حطيناه تحت كاتيجوري ايه؟ كله بيعمل هيموليسيس للار بي سيز على البلاد اجار. لما بيطلع دكتور الكوليستريتيوم جروب بنحطه دايركت على البلاد اجار ولا كان في حاجه انريتشمنت ميديا الاول؟ مين اسمها ايه انريتشمنت ميديا؟ روبرتسون كوك ديبيت ميديا. ماشي. ويتحطوا كلهم بعد كده في الجاز باك سيستم. سودوموناس كانت هيموليتيك؟ سودوموناس ارجينوزا كانت ممكن تطلع على البلاد. ايوه احنا قلنا ممكن تطلع على النيوترال اجار تعمل لي اكزو بيجمنت، وتطلع على البلاد اجار تعمل لي بيتا هيموليتيك كارنس، وتطلع على الماكونكي بيل ولا بينك؟ يلو. بيل يلو كولونز، صح كده؟ تمام؟ يبقى دي كلها اللي بتطلع على سودوموناس. او احنا عندنا كام ميديا للسودوموناس؟ 3. ماشي؟ زي ما عندنا كام ميديا للبروتياس؟ كام ميديا للبروتياس؟
لا اكتر من 3. 4 5 بالظبط، احنا قلنا ليها نيوترال وبلاد وماكونكي وكليد. وقلنا النيوترنت بالتركيز عالي. ما انا عشان اقول لك 4 اسامي بس خدناها مع بعض فين؟ في البروتيوس. نيوترنت تعمل عليه سوارمنج موتيليتي، بلاد سوارمنج موتيليتي، ماكونكي لا، كليد لا، والهاير كونسنتريشن اوف اجار لا، مفيش موتيليتي. نرجع مرجوعنا تاني، تعالى